ليا، والساقية الحمراء ليا، والواد وادي يا سيدي، والواد وادي، الواد وادي يا سيدي، والواد وادي. فحورم الله أمتنا مريضة، مرضوها بالمشاكل. هي هي جاية تصفر وتخضر يا وليدي، هي هي ليحة السالف على الليزر، هي هي حيت معشوقة في النوار، يمشي ويجيب حشده مقضية جلو. اخوان، انا قاعد بصور فيديو انس. هي انس وهي ابو الشوق. اخر يوم حنشوفه طبعا، لانه ان شاء الله مروح على البلد، فبدي كلكم تحكوا الله يوديك على خير، وان شاء الله لما يجي قولوا له جيب معك شي هديه لولد غزة ولا ابو طربوش. جماعة الخير، أنا لي تقريبا شهر مش مصور قناة عندي، مش مصور ولا فيديو عندي. المهم أخذت أخيرا الإقامة المغربية، الحمد لله طلعت لي. عشان هيك أنا كنت مبرزت ديال بالصح، يعني مبرزت واحد درجة كبيرة، ما مصور فيديو تقريبا شهر وشي حاجة. المهم اليوم احنا تجمعنا إن شاء الله مع بعضياتنا وهنصور واحد الفيديو زوين ونشتري شي حوايج اكيد للاهل ديالنا. أكيد. وذاك الشيء كامل. أكيد. وان شاء الله نرجع لكم فيديوهات قوية كثير. اهم حاجة يا جماعة الخير تعملوا لنا احلى like واحلى comment واحلى اشتراك برجعتي على الفيديوهات القناه. إن شاء الله. محمد ومحمود معايا. بس بدنا رجعة مبروك. قوية. طبعا انا قلت لا، تقريبا الشهر ما صورتش فيها فيديو لانه عن جد كنت مشغول في الاقامه، والحمد لله اليوم خديتها، وكنت مشغول في الاوراق وفي الطيران وبزاف من الحوايج. فالحمد لله تكون رجعه قوية بعد 7 سنوات لنا مع بعض. محمود زار اهله، دابا انا النوبة جاي محمد ان شاء الله، بالترتيب واحد تلو الاخر، وان شاء الله حتى بنجيبوا اهالينا كمان هنا بعد شاء الله. 7 سنوات عشناهم في الحب في المغرب. اخيرا هنشوف الوالدين، نشوف اخوت، الاصحاب، الاحباب، وكمان شغله راح توحشكم كاملين الله. تعال نخليهم يشوفوا البحر ابو الشوق. يلا. تعال. هذا بحر سلا، بحر رباط يا ربي. احنا في منطقة اسمها لودية، طبعا هي منطقة سياحية هذه. انا ما شفتون لانه احنا على البحر. وهي الشباب انس. يعني انس، قول لي انت شو ناوي تشتري للاهل طيب؟ انا شوف والله صراحة اشتريت من كازا قبل يومين وما كانش عندي الوقت عن جد نصور ونفيلم وذاك الشيء. بقت لي شيء حاجة اخيره، اتويش شيء ك souvenir ديال المغرب اللي بنحطه في الثلاجات وذاك الشيء. هنجيبهم ان شاء الله كمان شوي، نمشي عند ابا حسن في السويقه في الرباط، هم اللي ضايل لي. واكيد اخذينا العطريه ديال المغرب والاتاي والحلوى المغربية وذاك الشيء كامل. وش نقول لك، فرحان بزاف صراحة اني بدي اشوف الاهل بعد 7 سنوات. إن شاء الله. واحد فرحة كبيرة. بس تاخذ معك سفنج. شنج. ضروري طعمه مش فين. شنج بكون خربان ده يوصل. اه بخرب. لا، ناخذ الشباكية، المهم شيء حلويات وكذا واتاي مغربي وبراد ولبس مغربي، خديت كندورة ليا. المهم شيء بلايز المنتخب، صح، بلايز المنتخب المغربي. ضروري. واحد الفرحة كبيرة. ومن هذه المناسبة السعيدة محمد يغني لنا أغنية هيك، لأنه أنا راح نتوحش هذه البلاصة. آخر يوم إلي هان في الرباط، يوم الأحد طيارة الجاي، لأنه عندي كم شغلة خصنا نقضيهم في هذا المنظر الجميل وفي مغربنا الجميل راح نغيب عليه شهرين ونص. انا نقول له لما يغيب نقول له لك لا لا ما تدري. لا لا ما تدري، تدري وش صار وياي، لا لا ما تدري، لك يا بعد عمري ويا بعد عمري، تدري وش صار وياي يا بعد عمري. تيجي نتجوز بالسر. يلا الله يوديك خير. المهم لا لا لا، بدي استنى، بدي هذا المنظر له عندنا ذكريات. احنا اول ما جينا المغرب جينا جينا. كنا دائما نقعد في هذه البلاصه، فبدي هيك اغنية عن المغرب مش دائما نتفكر هذا المنظر الشهرين موال. ونص. موال. موال شيء زي هيك. يلا سير. ايوه هذا شد عنك التليفون يا محمود، تعبت صح؟ اه والله. محمود ايام شد التليفون. ايوه، رجعنا اول شيء توحشت الكاميرا، نهضر مع الكاميرا داك الشيء. سير. اوف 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 يا باي. اوف. بلاد المغرب يا محلى شعبها، بالخير والطيب ربي كارمها. يا سلام. اللي يحمي حامي حماها ملكها، وينصرها ربي على العديان. الله. الله. اوف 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 يا باي. يا باي. يلا بدي تاخذهم لقيت على السوق وتوريهم ايش بدهم يشتروا، ضروري. تمام؟ انا نحكي معهم جماعة الخير ان شاء الله في هذا المكان الجميل الرائع اللي انا راح يعني عن جد يعني توحش بزاف. مش متخيلين يا جماعة الخير، 7 سنين، عن جد 7 سنين قضيتهم بالحب، بالفرح، بالسعادة. شكرا لقاع المغاربة اللي شفتهم، اللي قابلتهم، واللي قاع ما شفتهم ما قابلتهم. شكرا لهم كبير اللي احتضنوني، وخا انا غير ماشي زيارة، ولكن انا توحش هذه الارض. بحب انا هذه السماء وبحب هذه الارض وبحب هواها وبحب ناسها وبحب كل التفاصيل البسيطة جدا صراحه. شكرا لكم كاملين، شكرا لكل واحد بدأ معنا، شكرا لكل انسان وقف معنا من بداياتنا في المغرب. شكرا بزاف والله. ادعوا انه رحلتي تتم على خير ونشوف اهلي بخير وعلى خير. هنمشي دابا، تروح معي السويقه ان شاء الله ونجيب كم شغله، واكيد هتتابعوا الفيديوهات من غزه، هتكون شي حوايج اللي هم عن جد يكونوا زوينين وواعرين بالجهد ان شاء الله. خليكم معنا، وقبل ما تكملوا الفيديو تنسوش تعملوا احلى like واحلى comment واحلى اشتراك. هاي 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 هاي. هذه يا جماعة الخير راح البسها في العيد في غزة ان شاء الله. كيف جاتك؟ هذا تروى بيها صح؟ بعدين خصك ايش؟ ايش شنو؟ خصك البلغه كاينه، اشتريتها. هتكون واعرة. اشتريتها ونجيب كمان واحده. هي هذه، ايش يا محمود رايك؟ ملو ملو. ياك باللاتي. شوف هذه يا معلم. البسها تحتها. انا في غزة هنتلف. ولا اسمع، خلي ما تلبسهاش كاملة، خلي المتابعين يكتشفوها في غزه. صافي هاي. هذه بتلبس تحت وفي لها سروالها، صح؟ شوف شوف باب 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 باب. نتحدث عن الفخامة ديال شنو؟ السروال بلا ما نقيسه. يجري عليك. هذا واخذت هذه. محمود، امانه الله احكي رايك بصراحه، كيف جاتك هذه؟ بس يا اخوي جو صيف، لا؟ ايه. جو صيفي. الشتاء. حلوه. ياك زوينه. بس صح. خليك حلوة. عادي مبدئيا احسن. ياك. انا بقول بيضة احلى لحالها. ايوه يا جماعة الخير، كنا مبروك، الصحة والراحه. ابو طربوش، شي اغنية على هذه. تضل قول على كل حاجة اغنيه. كلكم سرتة ولد الشيوخ، مبروك الشيخ يا فروخ. الله صافي بلا ما نقيس. صافي لا standard خلاص. الله يحفظك. واعر واعر عنه. ياك. الصحة والراحه. ايه. ايوه. مش متحمس كثير. خير، احسن اب حسن في السويقه. اي مغربي بيجي هنا تعطي له خصم قديش؟ ان شاء الله. 1%. لا، نعطيك 5%، زيدك. كذاب، يعني 10 ايام يعني 5 دراهم. يلا والله لا تريف وصحبه 4 سنين، رجاوي ديالي. ديما. رجاوي. قدس. الله يحفظك. رجاوي ديما راجع. الله يعزك. انس بده ياخذ. مرحبا بك. أجل، أجل. داكشي قادوم stylé. هاجي هناخذوا بحال هادو هدايا للاهل كاملين ان شاء الله، وهناخذوا بحال هادو اي هذوك. حاجة. نكتب لك الاسم. ضروري، اي حاجة متعلقه. خذ راحتك. اي حاجة متعلقه في المغرب هناخذوها ان شاء الله، هيك شي هدايا أتاويش صغيرة، ولا عباد. اتاويش كده بتضلها للعمر، بتفكرونا ان شاء الله. متحمس، انا متحمس اني اذهب الى غزه. في تاعت علم المغرب، وين اخذتها؟ هذه. اه حلوة هذه. هاك الطاجين. هادو الطاجين، اه طاجين، واخا هناخذ طاجين. جماعة الخير، واحد الاقتراح، ان شاء الله نعمل مسابقة في غزه. هاي اول مرة نحكيها لكم. هننزل على الشارع، يعني من هلقيت يعني من قبل كنت بفكر فيها. هننزل على الشارع، اي واحد راح اعمل معاه مقابله، اقول له شو بتعرف عن المملكة المغربيه، يعني سؤال واجابه، واللي بيجاوبنا اكيد، وكلهم طبعا راح يجاوبوا، اللي بيعرف اي شيء اكيد عن المغرب راح نعطي له هذه الهديه، تكون من المغرب. براد، ديك براد. براد الصينية كلشي. هاك هاي واحدة اخرى. فوق راح تشوف المروكي بالدرجه. وصافي. وفيه التسيل. مرحبا بكم عندنا في المغرب يا اهل فلسطين، فلسطين، يا اهل القدس. الله عليك. شرفتونا. دابا شوف دابا. مرحبا بكم. دابا اسمعني، دابا انا في غزة نعمل مسابقه، ماذا تعرف عن المغرب، ياك؟ أيوة. دابا خاصك تعطيني انت cadeau من عندك، شي حاجه. ماذا تعرف عن المغرب؟ نعرفك انت. اجي اجي، شنو عطيت؟ قال لي عطيت هديه للوليده ديالك، فين هي؟ فين هي؟ جبدها. عليك وقلت لي هذاك التمر وانا نرضع. لا، فين هي؟ اراها هذه، ياك؟ هي هذيك. هذه 30 درهم باش تنبيعها. 30 درهم. هذه نعطيها لا نخلصك فيها، لا لا نخلصك. هذيك نعطيها للسي انس. لا لا نخلصها هذيك. معليش اخي. يا جماعة الخير هناخذوا كمان، دابا خذينا من هادو وما زال هناخذوا من هادو. هذا Marocco، اي حاجة فيها Marocco هناخذوها يا جماعة الخير. امسك يا محمد، حل محمد امسك. هذوك غنقدهم لك مازال. واخا لا ضروري. شوف. بلاتي. انس. Oui. لا لا هناخذ من هنا. ماشي مشكل اللي بغيت. انت عشان المعرض ياك. كلشي ديالك عزل تما. ياك نازل واخا. شوف هاي Marocco واحد، Marocco جوج، Marocco هاي أربعة، Marocco. هذول الهدايا. الرجاوي بين بين الرجاوي. الرجاوي. لابس ايطاليا. ايطالياني كداير بخير شو مزيان هاني صح. الله يعزك يا رب، الله يحفظك. هيا يلا نكمل Marocco. و Marocco مشى. راح الهدايا. لنا 7 سنين ما مشيناش يا عباد الله ناخذ لهم شي حوايج. ياك ابو حسن. من المغرب. خذ مختلف. كل شيء مختلف. كان لازم نمشي معاك. هاك هاك. انس ديري معاك هنا. تمشي معايا. تمشي معاك تمشي فلسطين. هنا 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 محمود محمود هنا. عندنا من واحدة. مش هدول نفس الاسم؟ لا هدول زي هدول اللي هنا. انا Marocco. عايز يمشي لفلسطين غني رجاوي فلسطيني. ويلا نغنوها دابا انا وياك، يلا سير. كل قلب حزين سنين تدمع العين، يا حبيبة يا فلسطين، يا وين عرب نايمين عليه، يا زينة البلدان قومي ربي يحميه من ظلم الإخوة العديان واليهود اللي طمعين فيك، ما نسمح بك يا غزة malgré عليا بعيدة، يا رفح ورام الله أمتنا مريضة مرضوها بالمشاكل وفساد الحكومات، والعرب يعيش في الويل مستقبل كله ظلمات، والرجا صوت الشعوب المقهورة اللي سمعوا عايقين ليكم بالملعوب حيث انصورا جام الركعوا رب العالمين مولانا يا مول الكون، والحرية فلسطين وإن شاء الله القدس الفرحة الدور. والساقية الحمراء لي والواد وادي يا سيدي، والواد وادي، والواد وادي يا سيدي، والواد وادي، نمشي وبك وبالسلام، الله والنبي والقرآن معانا، نمشي وبك وبالسلام، الله والنبي والقرآن معانا. وادي يا سيدي والواد وادي، والواد وادي يا سيدي، والواد وادي، نمشي ونفوق بالسلامة، الله والنبي والقرآن معانا. وادي الزنداني داري، وادي الزنداني، وادي الزنداني داري، وادي الزنداني، العيون عيني والساقية الحمرانية. بارك الله عليك. الله. حب المغرب وحب اهل فلسطين وحب الشام العزيزه. الله يحفظك يا رب. يا الصينية دوك اللي ونسوك، فين هل الجود والرضا، فين حياتي، فين حومتي واللي ليا، واه يا الصينية. جاية تصفر وتخضر، هي هي ليحة السالف على الليزر، هي هي حيت معشوقة في النوار، يمشي ويجيب حشده مقضية جلو. بعدام قبل البحر لا يرحل يا وليدي، انا بعدام قبل المجلة تعوى، انا بعدام خصني يجي لا وين يمشي ويجيب حشده مقضية جلول. واخوتنا اسلام هزوا بنا الاعلام، زيدوا بنا قدام الاخيام الدمات زياد. بابا بابا وعيد الله يسيب الله والحبيبه وهي قالوا لي بالصواني وهو تاني تاني وصبوا ولكبوا والعزيز على امته عمره ما يتقعد. ما شاء الله عليهم. ما شاء الله عليك. ماله يا سلام. يا جماعة الخير، خذينا البلغة من عند أخونا حسون. أخونا حسون، مرحبا وزيد، مرحبا مرحبا مرحبا. ياك زوينة مع اللبسة. صافي سير. الله يجعل البركة. يعاون ربي يا محمد. جماعة الخير، نتمنى يكون الفيديو عجبكم. عن جد عشنا واحد يوم اللي هو زوين بزاف. طبعا لنا اسبوع قاعدين يعني بنجري على هيك شغلات، ولكن الحمد لله عشنا اجواء زوينة بزاف اليوم مع محمود، مع محمد، مع ابا حسن، غنينا ضحكنا. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. ان شاء الله بنشوفكم في المغرب على خير ان شاء الله، ونحبكم بزاف، وان شاء الله المحبة تضل على طول العمر، ونعمل كثير شغلات حلوة للمغرب في غزة ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. يلا بصحتك يا النوس، بالصحة. وتروح وتيجي بالسلامة، ان شاء الله. وشاركوا في قناة انس اخوان، فيديو بلباله هذا يكون. قناة ولد غزة كان في صندوق الوصف. مع السلامة. bye. تشاو.